تيقول لك الموت مع الصدق احسن من الحياة مع الكذب. راه كاينه شي ناس والله ما كذبتي عليهم لا صدقوك. غنقول لكم واحد المثل. كاينه واحد البارح رسلت واحد البنت في الانستغرام لدنيا باطمه، وكتقول لها شوفي انا مستعدة ندوز الحبس في بلاصتك. شوف النفاق ديال الكذوب ديال العباد الله، شوف الكذوب فين وصلت. مستعد على اساس يعني القضاء يعطي الدنيا باطمه عام، انا ندوزو في بلاصتها، ولكن ملي يلحق وقت الواقع غتهرب. هما هاد الناس بحال هكا. نعطيكم مثال، كاينه واحد الدولة الشعب ديالها ديما تيخرج، حنا بغينا وحنا بغينا ونمشيو لهذيك البلاد ونحروها وحطونا وكذا وظالمه ولا مظلومة. دايز الرئيس هو يشوفهم تيغوتوا، قال له مالك؟ قال له دير السيدي راه تيغوتوا وكذا داك الشيء، بغاو يمشيو يحرروا ديك البلاد. الرئيس فرح قال له اش غدير؟ وسير جيب كاع دوك les bus وحطهم هنا وشرجيهم وحطهم في ديك البلاد باش يدخلوا يحروها، هذا شرف لينا كبير. جاب les bus حطهم، ما لقى حتى واحد، كلشي هرب. راه كلشي كذاب. خليو المراة تمشي تدوز العام ديالها ديال الحبس وتمشي بحالها. خطينا من هذه كلنا فلانه ولا كلنا دنيا باطمه ولا هذاك الشيء، راه على الكذوب. دابا الناس كتسالني انا، تيقول لك اودي خاصك تهضر علاش مراة محكومة بعام ديال الحبس وباقا كدير السهرات. يا ودي راه ماشي انا اللي خاصني نهضر، راه القضاء. انا ما عندي ما ندير، انا عاقلت لكم الكذوب وصافي والنفاق ديال عباد الله. هادشي اللي كاين، والله ينعن بو الزلط وصافي.